نعم. في مجال العمل جميل يعمل في مخزن لبيع معدات مختلفة. إنه يلتقي باستمرار زبائن يعملون في مهن مختلفة، بينهم التاجر والبقال والجزار والحداد والنجار. شقيقه الأصغر نديم يعمل في شركة للاستيراد والتصدير. إنه يطبع على الآلة الكاتبة ويقوم في الوقت نفسه بالترجمة. إنه يجيد العربية والإنجليزية بالإضافة إلى الأردية. ابنته ليلى ممرضة تعمل في مستشفى عام. إنها تساعد الأطباء وتعتني بالمرضى. عملها مرهق ولكنها سعيدة بمساعدة الآخرين وخاصة الفقراء. الابن الأكبر زهير يعمل مهندسا في مصنع لحياكة الأقمشة. إنه يعمل طيلة النهار وسط آلات ضخمة متعاونا مع الميكانيكي والحائك. عمله خطير لكنه شديد الانتباه وبرغم وجود تحذيرات خطر. انتبه، يحدث أحيانا بعض الحوادث للعمال. الابن الأوسط ناصر يعمل كاتبا في شركة للمقاولات. إنه يحرر الرسائل للعملاء ويتسلم الرسائل من ساعي البريد، وفي وقت فراغه أثناء العمل يساعد المحاسب في عمله. مالك الشركة مسرور به ولذلك يدفع له مكافأة سخية. الابن الأصغر نزار يعمل محاميا. إنه يتصل عادة بالقضاة ورجال الأعمال، لكنه نادرا ما يتعامل مع الصحفيين والمعلمين والفنانين. أن تكون عاملا هو أفضل بكثير من أن تكون عاطلا عن العمل. ينبغي أن تختار عملك بعناية، لأن من أحب عمله نجح فيه.